السلام عليكم، مرحبا بكم مع اختكم ام فله. الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم كما راكم تشوفوا عندنا la recette تاع les fonds de tarte، تاع les tartelettes كامل بال fruits salés sucrés. وصفه جربوها وعلى ضمانتي. هنايا درت كان عندي 500 غرام تاع فرينه، درت رشه الملح، درت وحده la vanille sachet، وجبت الزبدة ودرت 250 غرام تاع زبدة تكون ramollie هكا، تكون رايحة مايلة البارده، ما تكونش ramollie هكا سايحه قاطعه قارحه، تكون شوية هكا حكمه روحها رايحة البرودة. وندير كيما قلت لكم، شوفوا 250 غرام تاع زبدة ب 500 غرام تاع farine. هنا la farine استعملت ماما هذيك T45 اللي فيها une bande grise هكا. وكيما راكم تشوفوا فيا غير بصبعتيكم هكا وترملوها رملوها رملوها حتى تحسوا باللي دخلت لكم هذيك الزبدة في الفارينه وامتزجت معها شوية. بلا ما تعجنوها نزيدو صفارة تاع بيض. الصفاره تاع البيض هذه تبان لكم غير صفارة بيض، تقولي ما راح دير والو، دير واحد la différence في la pâte، تعطيها طراوه وتعطيها بنه. والحاصون ديروها لازم ديروها. وهنا كان عندي الماء جبته من فريجيدير بارد، رشي برك، رشي ولمي بصبعتيك، رشي ولمي بصبعتيك، ما يديش كمية بزاف تاع الماء. انا même pas كاس غير ربع ما درتوش، قولي درت نص كاس. وليميها هكا parce que هذيك la margarine مع هذيك الصفاره تاع البيض مع هذا ال liquide اللي درتو انايا كان suffisant باه نلايم العجينة تاعي. بزاف ما تفوتوش الماء حتى تولي لكم la pâte كاع سايحه، parce que كل ما تزيدوا الماء كل ما يروح لها التبساس تاعها. لايمتها لايمو كيما راكم تشوفوا فيا راني لايم. ما تعجنوهاش بتاتا، parce que الا عجنتوها راكم راح تراطو la recette. ونلمها ونديرها في un papier film ونخليها ت reposer. شوفوا راني نوريكم في القوام تاع العجينة، ما تجينيش كاع طالقه روحها وما تجيش يابسة يابسة يابسة، تجي normal طرية ومرمله في يدك، تعرفيها بلي مرمله. درتها في papier film، ديريها في فريجيدار وخليها تريح نص ساعة حتى لساعة في ال frigidaire de préférence، نص ساعة حتى لساعة. هنا بعد ما ريحت لي جبت ال papier film. انا نبغي نخدم بال papier film باه من بعد كي ترفديها ترفديها بسهولة وما تحش تقعدي تعافري فيها وكامل وتتقطع وما تولي ما تخرجلكش شابه ال finition تاعها. وجبت ال moule de côté. دوك انا نحل العجينة، دوك تشوفوا السمك تاعها. ما تحلوها الا حليتوها رقيقه راح تجيك شوية يابسة، حليتوها خشينه راح تجيك معجنه من شاك كيف. حلوها دوك نوريكم السمك تاعها، نص سنتيمتر ولا واحد النص سنتيمتر هذاك هو. نحلها انا على حساب ال moule تاعي، عندي هذاك ال moule اللي le fond تاعو يطلع باه تجيني سهلة. اللي ما عندهاش normal ديري، parce que ماهيش حتلصق لكم، فيها الزبدة بزاف ماهيش حتلصق بلا ما تدهني بلا ما ديري فرينه بلا والو. هنا حكمت هذيك العجينة قلبتها بال papier film، c'est pour ça قلت لكم يسهل عليا. نديرو هذا ال geste تاع الصبع لازم ديروه، هذا هو اللي راح يخلي لكم العجينة تاعكم ما تهبط لكمش. هذا هو السر تاع تقولوا لي تهبط لنا، نديرها même نديرها في الفريجيدار تريح هكا في ال moule وندخلها في الكوشة بصح تعاود تهبط لي la pâte. حكمي صبعك وفوتيه كامل هذاك le tour اللي درتو انا في الوسط، دخلي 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 العجينة مليح مليح، ومن بعد فوتي على les côtés كيما شتيني هكا بصبعتيك، سوي مليح العجينة تاعك ونثقبوها بالفرشيطه. وفاني نعاود نرجعها للفريجيدار ونخليها حتى تحكم روحها. كنتي مخصوبه ديريها في ال congélateur حتى توشيها هكا تسيبيها يابسة جامدة. عندي هذو les moules فاني كانوا individuels، كانوا عندي فاني اللي يدي moule من تحت، حكمتهم ودرت انا علاه قلت لكم درت 250 غرام تاع زبدة ب 500 غرام تاع فرينه، دارت لي زوج les tartes كيما هادو كبار ودارت لي 6 individuels كيما هكا. وانتوما ديروا حسابكم، انا كانت عندي كمية كبيرة، وانتوما اللي عندها عائلة افراد العائلة تاعها قلال تنقص الكمية وشوفي شحال تبغي ديري. هذا le geste هكا راني نوريكم فيه exprès، هذه هي بالكف تاعك هكا ودركي، هذه هي اللي راح تسقم لك الحواشي باه يجيك حاشية مفينيه، ماشي كي تنحي داك le fond يجيك هكا مبرجه تحس بها une robe plissée. هذه هي دخلتها طيبتها على 180 درجه، كنت مسخنه ال four قبل، وعسوها واحد 20 minutes نص ساعة طيب لكم وتدي dorure هايلة. تجبدوها وتخلوها de côté حتى تبرد باه توشوها وتخدموا بها، parce que تجي fragile بزاف كي تكون سخونة. هذو les moules individuels. انا هذه recette وحده اخرى، وصفه تاع tarte aux fraises راني حاطتها في القناة تاعي، اللي تبغي تدي la recette تاع crème pâtissière تاع كيفاه درت هذيك ال gelée اللي من فوق في la tarte. انا برك بغيت نوريكم la base. Le fond de tarte، parce que شحال من وحده تقول لي ما تخرجليش، ما تخرجليش، ما تخرجليش مرمله، ما تخرجليش طريه، تخرج يابسه. اني عطيتكم هذه la recette، جربيها وعلى ضمانتي. هنا دوك نحي لكم morceau juste باه نوريكم la pâte. Déjà ها من الموس كي يفوت على هواه ويقسم لي هكا. Déjà دوك كي نرفد ال morceau تشوفوا الترمال قاعد تحت. راني نقول لكم انا ما نعطيكمش وصفه هكا مانيش مجربتها ومانيش ضامنتها. شوفوا من تحت هذاك la pâte قاعدة المرملة من تحت. دوك نوريكم juste هكا un morceau. جربوا هذه الوصفة، ما كومش رايحين تندموا على ضمانتي. وكانت هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم اللي تراطي مضاري les fonds de tarte، que ce soit يكونوا salés ولا sucrés، جربيها وما تندميش. واللي تبغي الوصفة تاع هذا la tarte aux fraises، نخلي لكم الرابط تحت الفيديو، وماذا بكم ما تبخلونيش ب les likes و les commentaires تاعكم.